صح راح وراهم خلصوا وكملوا، وبقات لنا 208 غادي اللي كانت الحصة الاضافية هذه وندفعناها درت منا على 3 ايام 4 ايام ان شاء الله يكون. خدمتوا مع لجان الاحياء اللي وراوكم؟ خدمنا مع الاحصاء تاع لجان الاحياء، وين حصينا كذلك على الاعلان اللي كان قام به رئيس الجمهورية على المنحة نتاع المليون اللي لحد الساعة هذيك مازالت لحد الساعة. بارك الله فيك. شكرا. صحيح.